نهير. نهير قول الو. الو. عليكم. سلام. حبيبي ابو خالد. حبة ربي. كفيت ووفيت وما قصرت وعساك على القوة، واتمنى كل اللي يسمعونا الحين بزعتهم مع نهير لانه يستاهل ابو خالد. سهلا. طيب. وما ادري عرف صوتي ولا لا. ايه هم ابراهيم، هم ابراهيم، هم ابراهيم، انسان واغلى انسان. خالص مكتوب. ربي يحفظه ان شاء الله ويخليه لنا. انت عفوا بس التوضيح، انتم ام ابراهيم ولا ام فارس؟ ام ابراهيم. لا ام ابراهيم. اسفين. اخت نهير الشمري. اسفين لان الاخوان كاتبين ام فارس فنعتذر منك، اسفين. ام فارس والوالدة شوي تعبت لان طولتوا عليها السموحه السموحه السموحه. سلامتك. وما قصرتوا على اللي حطيتوها صوره الوالد. يستاهل الله يرحمه. الله يعني. وسلم على ابو بدر مطير، خلي يقول له شروق. الله يسلمك. يذكرني. اي كان يخرعني. الحمد لله. الله يحفظك ان شاء الله. تسلم تسلم. شكرا. ونهير قلت لكم نبي فزعتكم له. ان شاء الله. خالد ان شاء الله. اكبر من كذي، اي يعني نادي القادسية وغيره صراحة فزعتهم له. ان شاء الله ان شاء الله. ويستاهل اكثر ابو خالد. يستاهل. ومعاي بنتي تبي تكلمه. حياها الله. الو. الو. خالي. هلا خالي. هلا خالي. هذه من هي صغيرة؟ هذه من هي؟ لولو. لولو؟ الله يسلمك. لولو. لولو. استحت. الله يحفظك. الو. لولو. ها. قول السلام، قولي نعم اول شيء. السلام عليكم. سلام. شلونك؟ زينة. انت قدساويه ولا عرباويه؟ أحبك. البيت كله قدساويين. الله يخليك يا لولو ويحفظك. شلون؟ أحبك وايد. يستاهل يستاهل يستاهل. في احد ما يحبه؟ مشكورة يا لولو، الله يحفظك ويخليك ان شاء الله. و يعني ان شاء الله يحضر عرسك ان شاء الله ويشوف عروس ان شاء الله.